مرحبا بكم اعزائي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه لمسه ووصفه من بيتي في فيديو جديد ووصفه جديده. دائما كالعاده نجيب لكم غير جديد. هذه الوصفه حصريا حتلقاوها غير على قناتي، وصفه البسباس بطريقه جديده رائعه متختخه بالبنه، مستحيل راح تجربوها وما رايحين تزيدوا تعاودوا ديروها مره واحده اخرى. شوفوا، هنا خذوه على حسب افراد العائله تاعكم. هنا خديت البسباس تاعي بعد ما نقيته كامل، غسلته مليح وقطعته. يستحسن البسباس كي شروه سيو تحاولوا تجيبوا كل حبه قد خدها، وجيبوا هذاك الطويل، ما تجيبوش هذاك المدور. انا هذا واش لقيت متوفر في السوق. قلت لكم جيبوا، يستحسن جيبوا هذاك البسباس اللي جاي طويل، تقسموه على زوج، ما تجيبوش هذاك المدور. وحاولوا تجيبوهم كامل كيف. من بعد واش درت لهم شويه ملح وشويه فلفل اسود، ملحته مليح هذاك البسباس، ودرت له فلفل اسود وخليته يتبخر، يعني نفورو بلا ما نغطيه. هنا خديت نصف صدر دجاج ولا صدر دجاج، رحيته انا في الدار. درت حبه بصله تكون متوسطه، 3 سنينات توم يكونوا مرحيين كيفاش تو، معدنوس وشويه لا شابلور اللي هو الخبز اليابس، فلفل اسود. وراح ندير هنا الكركم كيما راكم تشوفوا، وندير هنا حوالي نصف ملعقه كبيره من الزيت اللي هو زيت المائده. قلت لكم توابل، راح ندير فلفل اسود، شويه كركم، شويه زنجبيل، هذا ما كان، والملح بطبيعه الحال. وقلت لكم نص ملعقه كبيره من زيت المائده. وخديت هنا بياض حبه بيض كامله، غير البياض. شوفوا نحيس تقطرته كامل، وهذاك الصفار راح نخليه بجاه نعقد به المرقه تاعنا في الاخر. هنا شوفوا راح نحاول نمزج كامل هذوك المكونات هكذا مع بعض، نخلط كامل هذيك العجينه تاعي تاع البولياشي هذاك مع البصل والمعدنوس كامل هكذا حتى نحصل على هاد لاباط على العجينه هذه. من بعد نشكلها كريات بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا. ومن جهه اخرى هذاك البسباس تاعي راهو يتفور. وشنو كي تفوروه، قلت لكم ما تغطوهش، وسيو كي تفوروه كذلك ما طيبوهش مليح حتى وين يتحرحر لكم. هنا خديت المرميطه تاعي اللي راح نطيب فيها الجواز تاعي، خديت هنا حوالي 3 ملاعق كبار من الزيت وملعقه كبيره من المارغرين كيما راكم تشوفوا. نحاول ندوبها كامل مليح هكذا بهذه الطريقه. من بعد انا هنا واش راح ندير، راح نقلي هذوك لي بولات تاع سكالوب تاع البولياشي، نقليهم قبل في المرميطه تاعنا قبل ما نبدا ندوزن البصل يعني بقيه الوصفه. علاش؟ باش يطلقوا لي البنه تاعهم في الجواز تاعنا. هاد الوصفه اقتصاديه بزاف، ما تكلفكمش بزاف يعني، وتقدروا ديروها ضمن سلسله وصفات رمضان ان شاء الله. صلاه نصومهم بالصحه والهنا. شوفوا كي ديروا الكريات تاعكم تاع اللحم، حركوا، شوفوا حركوا غير هكذا، ما تحركوش بالفرشيطه، ما تقلبوهمش، غير هكذا راح يطيبوا لكم كامل من الجوايح كيف. وما ما تواسولهمش الشكل تاعهم، يعني يقعد الشكل تاعهم متحوف. بعد ما تحمروا لي شوفوا تلقوا لي كاع البنه تاعهم، واحد الريحه اللي تطلع الله يبارك روعه. قعد لي هنايا كميه من الزيت لاباس بها نقدر نكمل الجواز تاعي، يعني نقلي فيه بقيه المقادير. الا شتو الزيت تاعكم نقص تقدروا تضيفوا نص ملعقه كبيره من المارغرين. هنا خديت حبه بصله تكون كبيره شويه. المراقي البيضاء دائما يحبوا البصل، يعني جو دير البصل يحبوا كميه كبيره من البصل باش المرقه البيضاء تجيكم خاتره عكس المرقه الحمراء. خديت قلت لكم حبه بصله تكون كبيره، سكرفشتها مع 3 سنيات كبار تاع الثوم، ضفتهم كذلك مع بعض. وضفت الملح هنا، نقلي مليح هذاك البصل هو والثوم حتى وين يطلق البنه تاعو بدا يدبال، باش حتى وين يذوب لنا هذاك البصل. ويدنا او ميم طون راهي يتحرك نضرب طلع المرميطه تاعي نخليه يتقلى، ونعاود نحرك ونشوف ماشي تمتم نبدا نمرق. هنا كي بدا يدبل لي هذاك البصل نضيف هنا لي شامبينيون هكذا. وهنا تاني نزيد نقلي مليح هذوك لي شامبينيون مع داك البصل، ما نمرقش تمتم. شوفوا ماكلتكم باش تجيكم بنينه لازم تتقلى على نار هاديه وتتقلى، خلوها تتقلى حتى وين تشوفوا هذاك البصل خلاص دبل كاع التم مرقه تاعكم ولا اي طياب تاعكم يجيكم بنين اوفيسيال، يجيكم بنين. هنا نروحوا للتوابل، نفس التوابل اللي طفناهم في هذوك الكريات تاع الدجاج، نضيفوا غير عود قرفه، فلفل اسود، كركم وزنجبيل. وضفنا عود قرفه صغيره، هذا ما كان، هنا يبان كبير بصح انا درت عود قرفه يكون صغير. نزيد نقليه هكذا شويه هذوك التوابل غير شويه بضع ثواني فقط، من بعد نمرق بما سخون.
مرقوا دائما الماء سخون هكذا باش ما تغيروش درجه حراره الطبخ ديالكم. من بعد هنا نقص لها مليح، ديجا هي راهي ناقصه، نقص لها على نار هاديه ونخليها طيب بجيه بعقلها. هنا بعد ما بدات البريقه تاعي تعقد شويه، ضفت لها حبه فلفل حار تطلق البنه في الجواز، ورجعت هادوك لي بولات تاوعي اللي هو كريات الدجاج، خليتهم حوالي دقيقه. ومن بعد هنا كي قريب نطفي عليها هذيك الحبه صفر حبه بيض اللي قعد لي قلت لكم خلوه في الاخير، عصرت عليها نص حبه ليمون وزدت لها شويه من المريقه هذيك، خلطتهم كامل مع بعض وفرغتهم في الاخير هكذا كامل كما راكم تشوفوا باش تعقد لنا، ونخليها حوالي 40 50 ثانيه هكاك ونطفي عليها. والمريقه تاعنا والله غير ريحه ما عندي ما نقول، لازم تجربوا هذه الوصفه لازم. هاوليك البسباس تاعنا بعد ما فورتو قلت لكم ما طيبوهش مليح لانه ديجا البسباس ما فيهش الروح تمتمي طيب ولا تمتمي فور، صافي خلوه شويه شاد القوام تاعو شاد روحو شويه. هنا خديت لا فارين الفارينه نغمسوه قبل في الفارينه في الدقيق الابيض. من بعد هنا خديت حبه بيض كامله كنت خلطتها راكم تشوفوا، نغمسها في هذاك البيض هكذا، من بعد نرفدها نستقطرها ونحطها في لا شابلور اللي هي الخبز اليابس. يستحسن ديروا لا شابلور اللي راهي تتباع برا اللي مخلطه بالمايز، راح يعطيكم قوام وقرمشه بزاف قرمشه بزاف شابه هذاك البسباس. هاوليك كيفاش يجينا. هذه الحبه الاخرى بعد ما اللي قعدت لي يعني طلونشه الاخرى تاع البسباس كنت رمتها في الفارينه وزدت درتها في الحبه تاع البيض هذيك، وزيد نحطها المرحله الاخرى في لا شابلور. قلت لكم ديروا لا شابلور اللي تتبالي مخلطه بالمايز تعطيكم قرمشه ولا اروع. هكذا نغمسها مليح في هذاك لا شابلور على كل جهه من كل جهتين يعني كامل كما راكم تشوفوا، ونتحصلوا على اروع بسباس سورتو كي تقلوه. شوفوا تبعوا معايا للاخر. هاوليك البسباس تاعنا بعد ما درت هذوك المراحل ثلاثه الفارينه البيض ولا شابلور. من بعد هنا ناخذ زيت قليله ونبدا نقليهم. علاش قلت لكم خذوا البسباس يعني يتقارب في الحجم باش كي تقطعوا الحبه يعني راح يجيكم كامل شكل واحد، سورتو كي تدريسيو البلا تاعكم. هكذا نقليهم صدقوني يجوا بنان. انا بعد ما قليتهم كامل نحيتهم استقطرتهم في البابي طوشون. من بعد هنا راح ندريسي البلاط تاعي ونعطيكم اللمسه تاعي الاخيره اللي دائما نحب نشاركها معكم في اطباقي، لمستي في وصفاتي كما راكم تشوفوا. صدقوني طبق ولا اروع. هذيك القرمشه تاع البسباس شوفوا فقط هنا كي تجو تدريسيو البلاط تاعكم هذاك البسباس ما ديروش بالمريقه، كي تجو تسربيو البلا هذاك البسباس خلوه هو الاخر، يعني نديروا المريقه لي بولات هذوك لي شامبينيون وهذاك البسباس حطوه غير من الفوق، خاطرش لو كان نديروه مع المرقه تخلطوه مع المرقه راح يشرب لكم كاع المرقه هذيك والبسباس تاعكم يجيكم طري، يعني لا شابلور هذيك ما توليش مقرمشه. شوفوا هنا كي قسمتوا القرمشه والبنه وهذيك المرقه جاتنا خاطره عسل. والله ما عندي ما نقول لكم لازم تجربوا هذا الطبق الرائع اللي راكم تشوفوه واللي قدمته لكم. جربوها اكيد راح تحبوها. ما تنساوش انكم تشتركوا معي في القناه اللي مازال ما اشتركش معي في القناه، ديروا لي ابوني وديروا لي جيم كذلك. كنتم مع قناه لمسه وصفه من بيتي، تهلاو في روحكم ومع السلامه.